اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا محسن يا رحيم يا رزاق. اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا محسن يا رحيم يا رزاق. اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا محسن يا رحيم يا رزاق. اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا محسن يا رحيم يا رزاق. اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا محسن يا رحيم يا رزاق. اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا محسن يا رحيم يا رزاق. اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله، يا الله يا قهار يا جبار يا الله،
يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله
يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق اللهم إني أسألك بحياة حبيبك نبيك يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا باعث يا شهيد يا الله يا الله يا قهار يا جبار يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا محسن يا رحيم يا رزاق